لتحضير بيت الخزين وكرتونة رمضان بالطريقة الصحيحة، ينصح بقائمة المواد الغذائية التي يمكن تخزينها في المنزل لمدة طويلة، سواء كان تخزين المواد الغذائية للطوارئ، للأزمات، للمناسبات، أو لتوفير المال وفي نفس الوقت الحصول على احتياط غذائي. فأين الفرق بين تاريخ انتهاء الصلاحية ومن الأفضل استهلاك قبل هذا التاريخ؟ وذكرنا بعض الأطعمة التي يمكننا استهلاكها رغم انتهاء تاريخ الصلاحية. وتعرفنا على طريقة دوران المخزون لضمان صلاحية المواد الغذائية المخزنة في البيت، وذكرنا كذلك الشروط والعوامل التي تحدد العمر الافتراضي الذي قد يصل إلى 30 عام أو إلى أجل غير مسمى لمنتجات عديدة كالقمح والفاصوليا، الأرز والمكرونة، عند تعبئتها بشكل صحيح والاحتفاظ بها في المكان المناسب. في هذا الفيديو سأقترح عليك قائمة الأولويات الغذائية التي يمكنك توسيعها وتعديلها وفقا لظروفك، لنمط حياتك، لميزانيتك، ولمتطلبات عائلتك. لا ننسى أن أساس تخزين المواد الغذائية هو توفير المال متماشيا مع الميزانية الشخصية والقدرة الشرائية قلت أو كثرت. المكرونة، الأرز، والسميد. هذه الأطعمة هي الأطعمة الأساسية، يمكن تناولها بمفردها أو مع الأسماك واللحوم والخضروات. تؤكل ساخنة أو باردة، وهي مغذية للغاية. فيما يتعلق بالمكرونة، سنخلط بين الكاملة وشبه الكاملة والكلاسيكية. ومع ذلك تجدر الإشارة إلى أن هذه النوعية أكثر تغذية، ولكنها تتطلب بضع دقائق إضافية من الطهي. ينطبق الشيء نفسه على الأرز البني، إلا أن هذا الأخير يحتفظ به لفترة أقل من الأرز الأبيض بسبب كمية الدهون الموجودة فيه. باختصار، قم بتخزين أكبر كمية ممكنة من الأرز والمكرونة بجميع أنواعها، وبالقمح والسميد، معبأة في عبوات مقاومة للماء والهواء ومحمية من الضوء تطول مدة صلاحيتها. ضع في اعتبارك أن الأمر يتطلب الماء حتى تتمكن من استخدام هذه الأطعمة، والبديل الرخيص ويطبخ بسرعة مع القليل من الماء، المكرونة الصينية وغيرها من الأنواع الفورية، ولكن كن حذرا، أغلبها يكون مصحوب بالصلصات أو المساحيق المالحة للغاية. الاستهلاك يكون من وقت لآخر باعتدال. دقيق الشوفان. مثالي للوجبات الخفيفة والإفطار، دقيق الشوفان يتماشى مع الحليب والشوكولاتة المسحوقة بشكل رائع. حبوب مثل كيلوز. يمكن أيضا تخزين حبوب الإفطار الكلاسيكية في احتياطاتنا للأطفال خاصة، هي مغذية لكن مستوى الجلوكوز لديهم مرتفع للغاية. حبوب القمح، نجوم الاحتياطيات، بها يمكننا الحصول على الدقيق أو يمكن طهيها كما هي. تخزين الخضروات. الخضروات الطازجة ضرورية لنظامنا الغذائي، ولكن المشكلة هي هشاشتها، عادة ما تبقى طازجة لبضعة أيام فقط في الثلاجة. إذن كيف يمكنك تخزينها؟ هناك العديد من الحلول والمئات من أنواع الخضروات، ومع ذلك يمكننا التمييز بين 3 عائلات رئيسية: الدرنات، الخضروات الأخرى الخضراء منها والطازجة، والبقول. الدرنات، الأطعمة النشوية مثل البطاطس، يمكننا استهلاكها بأشكال مختلفة: مهروسة، مقلية في الماء، في الفرن. يمكن تخزين البطاطا عدة أشهر بعيدا عن الضوء وفي غرفة باردة، أو طهيها وتجميدها. درنة أخرى، البصل، يمكن تخزين البصل لأكثر من 6 أشهر بعيدا عن الرطوبة والبرد والضوء. البصل هو أحد مضادات الأكسدة الممتازة. خضروات أخرى يمكن تخزينها لعدة أشهر بهذه الطريقة: الاسكواش أو القرعيات. يمكن صنع معلبات بفضل التخمير اللبني أو الخل. الخل يجعل من الممكن الحفاظ على المخللات والبصل والفلفل. طبخ الخضروات وخزن الأجزاء في الثلاجة. صنع الشوربات وخزنها في الفريزر. شراء الخضروات المجمدة وتخزينها في الفريزر. فكر في الاحتفاظ بالسبانخ، البازلاء، الجزر والفطر، الفاصوليا الخضراء، الفاصوليا. تخزين الحساء المعبأ في زجاجات أو الحساء المجفف. تخزين واحتياطيات الفاكهة. من الشائع التركيز على الأطعمة غير القابلة للتلف مثل المكرونة، ومع ذلك يتطلب جسمنا تناول الفركتوز والألياف والفيتامينات. على وجه الخصوص فيتامين س، فمن الضروري التفكير في الثمار. يمكن تخزين بعضها لعدة أيام في الهواء الطلق أو في الثلاجة مثل الحمضيات. ولكن بما أن الفاكهة هشة، يمكن الاحتفاظ بمعلبات الفاكهة محلية الصنع.
الفواكه المحفوظة في الشربات أو القطر. المربى أو الفاكهة المسكرة. كومبوت معلب. الفواكه المجففة. أما فيما يتعلق بالطماطم، وهي كما يعلم الجميع ليست خضروات بل فاكهة، سوف تخزن على شكل صلصات. الطماطم المقشرة المعلبة حل من الحلول أيضا. البقول. بسبب مستوى الرطوبة المنخفض أقل من 12%، يتم تخزين البقوليات الجافة بسهولة في الجرار والعلب البلاستيكية، وهذا لسنوات. يجب إعطاء الأولوية للبقول في احتياطاتنا لكونها مصادر للألياف والبروتين والسعرات الحرارية بشكل عام. الفاصوليا والعدس يحل بسهولة محل البروتين الحيواني، لذلك يوصى بتخزين الفاصوليا بجميع أنواعها، العدس بجميع ألوانه، الفول، البازلة المقسمة، الحمص. البروتينات الحيوانية. احتياطيات اللحوم والأسماك. من الممكن بالتأكيد استبدال اللحوم ببعض البقول الغنية بالبروتين، ويمكن أيضا تخزين اللحوم المعلبة كلحم البقر المقدد باتي. الأسماك المعلبة الغنية بالأوميغا 3 كالتونة والسردين. الأطباق المطبوخة المعلبة مع اللحم. اللحوم الطازجة أو الأسماك الطازجة المجمدة. مسحوق بياض البيض. الدهون والزيوت النباتية في الاحتياطيات الغذائية. الدهون مثل الزيوت النباتية ضرورية لنظام غذائي متوازن. من الضروري أيضا تنويعها لتلبية احتياجاتنا الغذائية، منها زيت الزيتون، عباد الشمس. اعتمادا على نوع الزيت، يمكن استخدامها للطهي، للقلي، صلصات السلطة. يمكن أيضا استخدام الزيوت للحفاظ على بعض الخضروات في الجرار. لتخزين الزيوت لأطول فترة ممكنة، ينصح بإبعادها عن الضوء. الدهون الأخرى التي يجب إضافتها: الزبدة المصفاة أو السمنة، الحليب ومنتجات الألبان والجبن. مصادر البروتينات والكالسيوم والسعرات الحرارية. سيكون من المناسب الحفاظ على منتجات الألبان بأشكال مختلفة: الحليب السائل، الحليب المجفف، الزبادي، الجبن، الحليب المكثف. يمكن تخزين الحليب السائل المعبأ في علبة أو زجاجة ومسخن إلى درجة حرارة عالية جدا، أي UHT 5 أشهر في درجة حرارة الغرفة. بمجرد فتح العلبة أو الزجاجة، يجب استهلاكها في غضون 3 أيام وتخزينها في الثلاجة. الحليب المجفف في شكله المركز والمعلب فقط تمت إزالة جزء من مياهه عن طريق عملية التبخر وأضيف إليه السكر، فيمكننا الاحتفاظ ببعض أنواع الحليب المجفف لمدة تصل إلى 25 عام عند تخزينها بشكل صحيح. ومع ذلك كن حذر للحفاظ عليه في حاوية محكمة الإغلاق وفي مكان جاف. وحسب تجربتي، حتى وإن توفرت كل الشروط، لا تغفل عن مراقبة الجودة والصلاحية. الزبادي يمكن وضعها في الثلاجة لبضعة أسابيع فقط، ومن الممكن دائما تجميدها. الأجبان. تبقى الأجبان الطرية لبضعة أيام في الثلاجة، بينما تستمر الأجبان الصلبة لفترة أطول. ولكن لتجنب أي مفاجآت، من الأفضل تجميدها لتحتفظ بكل نكهتها بعد وضعها في علبة أو كيس بلاستيكي غذائي مغلق بإحكام طبعا. احتياطيات الملح. كان الملح ثلاجتنا في السابق للحفاظ على اللحوم والأسماك والخضروات. لا تتردد في تخزين ملح للطهي المعالج بلود، وأيضا الملح الخشن. القهوة يمكن تخزينها بأشكال مختلفة. حبوب إذا كنت تملك مطحنة، مطحونة أو قابلة للذوبان. ما هي أفضل طريقة للحفاظ على القهوة في المنزل؟ هل يجب وضعها في الثلاجة؟ القهوة معروفة بالتقاط روائح الأطعمة الأخرى لما نضعها في الثلاجة، ومع ذلك ينصح بهذا لما تكون درجة الحرارة مرتفعة، شرط الاحتفاظ بها في علبة محكمة الإغلاق. الشاي يمكن تخزينه بأشكال مختلفة، في كيس أو بدونه. بشكل عام، كلما كان الشاي أكثر أكسدة أو تخمر، كلما كان ذلك أفضل. يسمح تحميص الأوراق بتمديد مدة الاحتفاظ. سكريات. يحتفظ السكر لفترة طويلة 30 سنة أو أكثر إذا تم تخزينه في أماكن ساخنة وجافة، ويعمل كمادة حافظة بحد ذاتها، يحتوي على خصائص مطهرة. مصدر آخر للسكر ومطهر طبيعي: العسل الحر، وليس ذلك العسل السائل المزيف. المنتجات الغذائية الأخرى التي يمكن وضعها مع الأولويات في قائمة المواد الغذائية للتخزين: عصائر الفاكهة والمشروبات الأخرى بما في ذلك المشروبات المسحوقة على شكل بودرة. المكملات الغذائية والبروتينات، الفيتامينات والمغنيسيوم ومسحوق البروتين. بعد نصيحة الطبيب، من الأفضل: الشوكولاتة، الكوكيز، الحلويات، الخل، بيكربونات الصودا، التوابل، الدقيق والخميرة بكمية كبيرة نوعا ما لصنع الخبز بنفسك.
طعام الحيوانات الأليفة. لا تنساها إذا كان في بيتك حيوان ما. أين يمكنني تخزين المواد الغذائية مدة طويلة في المنزل؟ بيتي صغير ومطبخي لا يكفي حتى لمشترياتي الشهرية. هل هناك حل لتخزين المواد الغذائية في بيت صغير؟ أنا شديدة الحرص على نظافة وترتيب بيتي، فكيف يمكنني تنظيم ما أشتري للتخزين، وفي نفس الوقت أحافظ على الترتيب الجيد والجميل؟ أين يمكنني تأسيس بيت تخزين؟ سأقترح حلول وأفكار عديدة، أكيد ستجد ما يتماشى مع ظروفك ومع ميزانيتك. سنراها في الجزء القادم من سلسلة تخزين المواد الغذائية في المنزل. لنلتقي إذن في الفيديو المقبل.